فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحسدا. وقال تعالى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا معي إليها. وجعل بينكم مودة ورحمة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جا جاءكم من ترضون دينه وخلقه زوجوه وإلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على